السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم رانا شحال في la date؟ رانا 13 جويلية 2023 في قاعة حفلة قصر المرجان، كما راكم تشوفوا في البوليده، في الشفه بالضبط. هاي لك المجموعه، داروا خماراتهم دركا parce que قلت لهم حنفيلمي، راهي سخانه تقتل، كل وحده راهي وحده حكمه قازن، وحده طنجره، وحده شلاضه، وحده لحم الحلو، راهم خليه النحل، وحده l'autre côté راهي تخدم في البوراك. المهم ان شاء الله ربي يكون في عوننا، الحرارة لا تطاق اليوم، ربي معنا ان شاء الله ويعطيهم الصحة l'équipe راهم قايمين بها، يعطيكم الصحة البنات. هيا ربي يعاونكم. ودوك نروح نصور لكم الصاله تاع قصر المرجان باش تدوا فكرة عليها. هنايا شوية رحمه ربي الله يبارك، البرودة كاين، حنا في الكوزينة برك لي سخانه، mais هاد الايام الحرارة لا تطاق، 47 51 درجه. قصر المرجان قاعة الحفلات خدمنا فيها عندها 6 سنين، قاعة كبيرة الله يبارك ما شاء الله. اليوم عندنا 1200 شخص، عندنا menu classique ولا أطباق كلاسيكية تقليدية، المتوم، الشربة مع البوراك والسلطة والحم الحلو. قلنا 1200 شخص ترفد الصاله هذه، ترفد الله يبارك. حبيتي ديري 2000 ديري. هاني نقول لكم انا نوري لكم حاجة اللي تنفعكم وتفيدكم. عندهم parking كبير، عندهم نيكارو les voitures الله يبارك ما شاء الله. سمحوا لي، عفوا. المهم اللي هنايا المدخل نتاع القاعة من الواجهة الخلفيه، هنا ندخلوا يقابلنا لهنايا المطبخ، هنا قاعة الأكل، عفوا قاعة الأكل خاصة بالرجال نوريها لكم، بعد ندخلوا في المطبخ. المطبخ يسمى يجي بيناتهم، voilà هاوك قاعة العشاء الخاصة بالرجال، ترفد حوالي 80 ولا 90 سيد، وكاين الله يبارك في الجهة المقابلة، كي يكون غاشي كبير يقدروا هما كيفاش يدبروها. ندخلوا لهنايا القاعة الكبيرة la grande salle، voilà شوفوا ما شاء الله، هذه غير الدخلة، المدخل هذا le hall، هذا المدخل نتاعهم ما شاء الله تبارك الرحمن. هذه هي، ندخلوا بسم الله تبارك الرحمن، سمعوا لي بسم الله. voilà هيك القاعة، la salle تاع الشفه تاع قصر المرجان، Palais Corail تاع المرجان، قصر المرجان. انا وريت لكم عندها 6 سنوات، بصح صورت غير شوية شويه، كانوا الغاشي جاو، كانوا جاو les invités. اليوم حبيت نغتنم الفرصه، اليوم عندنا 1200 1200 سيد ولا رجل، اليوم عرس تاع العريس، العشاء تاع العريس مبروك عليه. le 15 ان شاء الله، 15 باذن الله راح يكون عندنا العشاء نتاع الانسان normalement في قاعة حفلات طراد ثاني في الشفه. الله يبارك ما شاء الله تبارك الرحمن. La scène نتاع la mariée راهي كبيرة الله يبارك، كما راكم تشوفوا فيه اليوم le marié يقعد فيها. الله يبارك، ربي يزين سعدهم ان شاء الله، اللهم بارك لهما وبارك عليهما واجمع بينهما في خير يا رب العالمين. الصاله صراحة جميله، السعر تاعها كي تدخلوا وتصيبوا، دوك نحوس لكم على la carte visite تاعها خير ما نقول لكمش تدخلوا. Des fois كم تعرفوا شغل يكونوا عندي المعطيات والمعلومات نوجدهم، des fois لا لا، ماذا بيا ما نتعبكمش. كي تدخلي تصيبي، وناس كي نحط كي ندير زعما كنقولوا طباخه ام راين، ندير فيديو بعد ندير الطبخ تاعي نكتب ال numéro تاعي، يحسبوني انا صاحبه قاعة الحفلات. لا لا، كي نقول لك قاعة حفلات تصيبي في صندوق الوصف ولا تصيبي في ندير لك صوره، الصورة الكبيرة هذيك اللي تكون في الدخلة تاع الفيديو فيها رقم الهاتف الصاله المعنيه، وصحاب الصالات يعني واحد فيهم ما يخلصني ولا يقول لي انا كي تعجبني صاله نحب نوريها، يعني نقول لكم دائما كي تعجبني صاله نحب نوريها للناس، كي تعجبني وتجيني يعني فيها les conditions تاع ال parking، كاين لي تسع، كاين يعني الخدامين تاعها ما شاء الله، هذه اللي نحب ندير الفيديو نتاعها، ماشي غير مجرد مصور برك، لا لا، انا ندير حاجة اللي تنفع الناس ونربح بها ادعاوي الخير. راكم تشوفوا شحال ترفد الصاله اختي؟ 450، 450 سيده، 450 femmes bien sûr. ما ياكلوش في la salle 120 personnes، قالت لكم يتعشاو بالافواج نتاع 120 سيده، بالفوج الافواج تاع 120 سيده، يعني كي يكون عندكم quatre fois ولا 4 مرات، 4 افواج نكملوا القاعة هذه العشاء. الله يبارك ما شاء الله تبارك الرحمن. لا لا ما شفتهاش، راني جاية، الله يفرحك. هذه الغرفة وين يحطوا الحلويات، يعني الحلويات تكون مضمونة لهنايا، يعطوكم la clé. تكون الحلويات مضمونه، تخبوها وتخلوها. نروحوا دوكا la pâtisserie وكامل. Le frigo تاعكم هايل ما شاء الله، chambre froide. هذه تاع stock. هذه تاع من؟ هذا stock. تاع stock. هذه خاطي. وهذه تاع les invités. الله يبارك ما شاء الله. هذه تاع المدعوين، وين يبدلوا المدعوين يعني. Voilà، هذيك المراية باش تسقمي المكياج تاعك، تعاودي les retouches ثاني. الله الله، دوك نجي نبدل، انا راني invitée. السخانه راهي في الكوزينه، الله المستعان. Voilà، هذه voilà ال chambre تاع la mariée. خرجتي شوية على بالك، بعد ن modifier شويه. تواليت حاشاك sanitaire. اكرمكم الله. Voilà، الله الله، متهليين فيك العروسه، غير احنا اللي ما تقلشناش التعرويس تاعنا. لا اله الا الله محمد رسول الله. هياك وين تقعد تستراح. يعطيكم الصحة البنات. هياك تخرجوا قبل ترحب بك الجنة ان شاء الله يا ربي. تخرجوا لهنايا العرايس، الله الله، ربي يزين ساعتكم ان شاء الله، العقيبه للدريه الصالحة ان شاء الله. Décor، les couleurs. اه مزية، قولي لي. Voilà، هذا ال doré، كاين l'argenté، كاين ال rose. يسمع على حساب واش demander la cliente. الله يبارك، يعطيك الصحه. Bien sûr، حنا le client est roi، الزبون ملك. ان شاء الله ربي يفرحكم ان شاء الله. حنونه، ترحب بكم الجنة ان شاء الله. وهنايا ندخلوا قباله في المطبخ. لهنايا l'équipe تاعي راهم لهنا. كنا خرجنا من هنا، عاودنا دخلنا منا. شوفوا الله يبارك، الكاظمات ولا les thermos، كاظمة الغيظ، كاظمة القهوة، كاظمة حرارة القهوة والشاي. الألوان راكم تشوفوا فيهم ما شاء الله. Bien sûr، même ال service à café، الله يبارك، ربي يفرحك. الشاي ولا service نتاع le thé، هاكم تشوفوا les assiettes، الصحون، ما شاء الله تبارك الرحمن. Les soupières، هذاك الموديل ولا غير غاليه، شريته انا في وقته كان 400 وزياده، في وقته كان 400 وقال باش ما نكذبش 430 الف. دوك الله اعلم شحال. هذا الموديل اللي جاي كي ال vase، كاين واحد الموديل شباب دوك نوريه لكم. هذا غالي parce que ماشي كيما الموديل الاخر، هذا الشباب كي ال vase. هذا كان في وقته 480، دوكا راهو زاد، دوكا بالك راهو 600. ايه، اليوم عيد ميلاد خالدة. انا يا اخي تعرفيني بلي ما نحتفلش بعيد الميلاد. ها خالدة اختي، خالدة قالت لي اليوم عيد ميلادي، ان شاء الله سنين دايما كيما يقولوا، malgré ما نحتفلوش به، بصح ان شاء الله ربي يعطيها ما يتمنى. خالدة يدير في السلطه، اكيد السلطة فيها بزاف، فيها هاجره راهي دير في الورق، رشيده دير في الورد، رشيده الاخرى راهي دير في تقطع في السلطه. المهم راهم متعاونين. نعم. ما كاينش، كاين خدمة اليوم. لا. ندير pâtisserie ونروح للبحر. ما كاينش معايا. هاي لك خالدة عرضينا، خالدة عرضينا نروحوا معاك للبحر. نجاة راهي مع اللحم الحلو، انعم، وامينه راهي مع البوراك. امينه مرت خويا، هبلتها امينه هذه. مرت خويا la soutenance تاعها اليوم. ديري لها اهداء. شريط وسام، نقول لها مبروك عليها. مبروك عليك وسام. دكتورة ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي. ما بلا خلتنا الكاطو ولا لا لا. بالك وسام، انا مرت خو امي، انا يا عروس واش نجيك امينه؟ والله قلت لي انا امينه واش نجيك؟ لا لا يا خا امينه لبستك، يا خا يا خا يا خا، هاي الفتنا، الله المستعان. وسام مبروك عليك شريط وسام، ان شاء الله ربي يجعلك من الناجحات بالشهادات العليا. زيدي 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 عليها، والعقبه لوليداتنا ان شاء الله، والعقبه لولادك ان شاء الله يا ربي. البنات، نقدم تحياتي ثاني لعماري نعيمه، واحدة من اقارب مولات العرس تاع اليوم. قالت لي هدي لها، هدي لها، قولي، قالت لي هي متابعه مفضلة في القناة نتاعك، قالت لي هدي لها تحياتي، قول لها مولات العرس راهي حياتك يا نعيمه عماري. يعطيك الصحة اختي العزيزه، يتبعك الخير. نحط لكم الفيديو هذا parce que vraiment عييت اليوم، عييت والسخانه. ماشي انا كي نقول لكم عييت صافي، انا والبنات رانا الله يبارك 11 وحده، 12 وحده عفوا، رانا 12 وحده، عندنا 1200. بصح اللي عيتنا وشنا الحرارة صراحه. لو كان ماشي الحال كنا نخدموا في كيما نقولوا في البرودة ولا غير عادي، بصح الحرارة حرارة قصوى لا تطاق. الف الف مبروك للعائله، ان شاء الله، كيفاش يقولوا، ان شاء الله ربي يزين سعد العروسين. الف مبروك للمرة الثانيه. نحط لكم الفيديو sur place باش ما يروحليش البنات، ومن بعد ان شاء الله ندير لكم كي يخلص العشاء كامل. هماك les fourneaux، عفوا les réchauds، راهم كامل قريب يطفاو. هادو طفيناهم، هادو خلاص حنطفوهم، والاخرين خلاص طايبين وجدناهم. راكم تعرفوا راهي دوكا 3 تقريبا. 3. السخانه ما نوجدوش كلش بكري، mais بصح اليوم عندنا 1200، نقصوا شوية الحاله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ومرحبا بكم عندنا عند مجموعة ام راين للاعراس. مرحبا بكم في قاعة حفلات قصر المرجان، ونتلاقاو في ساعة الخير البنات. هاوليك ال four، شحال يعجبني هذا ال four، كي تكون عندك ال rôti ولا باش ديري فيه طاجين الرخام ديري بطريقه. المهم هذه هي، نتلاقاو في ساعة الخير، سلام.